حسبنا الله ونعم الوكيل في اي واحد كيشعل الفتنة ما بين المغاربة والجزائريين. ها الحقيقة بانت. قال لك عيش عيش نهار تسمع اخبار. احنا عشنا من بعد ما درتو ديك التفرقعه على المغرب وفرقعتوا السوشيال ميديا بالفيديوهات ضد المغرب وكتهاجموا المغرب. ها الحقيقة. يلا دابا وريونا اش غديروا مع دوك الفيديوهات اللي نشرتوا ودوك الملايين التعليقات السلبية ضد المغرب والالاف الفيديوهات ضد المغرب. يلا دابا تقدوا تمسحوهم، تقدوا تنشروا الحقيقة بان المغاربة دافعوا على الدري. كي قلت لكم انا البارح في الفيديو، قلت لكم بان المغاربة راه كونوا حائط على الدري ودافعوا عليه وما خلاو حتى واحد يضربه. ها هما دابا معاه، ها هما اللي كيواسيو، هما اللي شادينه، هما اللي دايرين عليه عاوتاني حائط. شكون اللي ضربك؟ شكون ضربك؟ شكون؟ صافي ارتاح. حسبنا الله ونعم الوكيل، والله حتى حسبنا الله ونعم الوكيل. يلا دابا دوك الفيديوهات اللي نشرتوا البارح وفرقعتوا السوشيال ميديا وكتهاجموا المغرب وقلتوا بان المغاربة داروا لي وفعلوا لي ولقيتوها كي قلت لكم البارح مادة دسمة الهجوم على المغرب. يلا وريونا اش غديروا دابا على دوك الفيديوهات اللي نشرتوا. تقدروا تنشروا هذه الحقيقة، تقدروا تقولوا بان المغاربة راه دافعوا على الدري ما هاجموش، المغاربة كونوا عليه حائط، المغاربة دافعوا على خوهم جزائري خوهم.